تزوجت من زوجة مخلوعة من زوجها الأول ومعها منه ولدين وبنت عايشين مع أبوهم. وكنت موظف في إحدى القطاعات الخاصة براتب تقريبا 7000، وفي نفس الوقت كنت أكمل دراستي الجامعية. ومع الأيام رزقنا الله بمولود وكانت حياتنا مستقرة. وفي يوم قالت لي زوجتي إنها تبغى تقدم في إحدى البرامج اللي تساعد على تنمية المهارة، وتبغى منها شهادة خبرة تساعدها على الفرص الوظيفية، لأن عندها شهادة جامعية وتحتاج خبرة. وتوظفت عن طريق هذا البرنامج محصلة مبالغ مالية، ويكون تواصلها مع مندوب المبيعات. وبعد فترة صار خلاف بيني وبينها، وبدأت الخلافات تزيد أكثر وأكثر. فالتمست لها العذر، قلت يمكن ضغط عمل أو ما شابه. ومع الأيام صارت تختلق الخلافات والمشاكل على أتفه شيء، وتسب وتشتم وتغلط. جات أمها وأختها زيارة عندنا من مدينة تبعد يمكن حدود 950 كيلو. أنا وزوجتي نعيش في المنطقة الوسطى بالنسبة للبلد اللي نعيش فيه، وأهلها من سكان المنطقة الغربية. وصارت مشكلة بيني وبينها، وأمها وأختها موجودين عندي في البيت. قمت شليت نفسي ورحت عند ولد عمي أجلس عنده، لأنه هو ساكن في نفس المدينة اللي أنا عايش فيها. قلت إلين تهدى الأمور بيني وبينها، وفي العادة أنا اللي أوديها للدوام وأرجعها للبيت، لكنها رفضت باقي أوديها. قلت لها ليه مو أنا اللي أوديكي؟ أنا زوجك وأنا مسؤول عنك. قامت تصايح وسوت لي مشاكل، وقالت خلاص في مندوب مبيعات يشتغل معايا في نفس الشركة وكمان يشتغل سواق، بأعطيه راتب وبخليه يوديني ويجيبني. قلت أنا ما في مشكلة، لأنه أحيانا كل فترة يجيني ضغط عمل بالإضافة إلى دراستي في الجامعة، فما أقدر إني أوديها وتتفق مع سواق، وكمان زعلانين من بعض، فيعني بيننا مشكلة. فقلت يعني ما في مشكلة إذا في سواق يعني وداها. لكن السواق اللي كنت متفق معاه أول كان مسافر، فاتفقت مع السواق المندوب عندها في العمل، شغالين في نفس الشركة، جنسيته من نفس جنسية البلد حقنا هذا اللي احنا نعيش فيه. وجلس يوديها تقريبا 10 أيام، وأنا كل يومين أمر البيت وأشوف إيش ناقصهم، وأحيانا أشوف هذا السواق واقف يوديها أو يجيبها مثل أي سواق يودي أي وحدة لعملها ويرجعها. وبعد 10 أيام قالت أنا ما عاد أبغى هذا السواق لأنه سعره غالي وما ارتحت له. تصالحنا بعدها على طول، واتفقت مع سواق ثاني من جنسية عربية ثانية مقيم، وصار يوديها هو 4 أيام وأنا أوديها 4 أيام لمدة المتبقية للدورة يمكن حدود 3 شهور. وانتهت مدة التدريب واستلمت الحمد لله شهادتها. وفي رمضان بعد الدورة مباشرة حصل خلاف تافه بيني وبينها علشان شاهي وقهوة. أنا أقول لها أبغى أفطر بقهوة وتمر، وهي تقول لا أختي مسوية شاهي وما له داعي إني أسوي قهوة. وقبت مشكلة على شيء تافه، وأنا أحاول أهدي فيها من هنا أحاول من هنا، ما في أي فائدة. حتى إن أمها وأختها عاتبوها، وكانت ردة فعلها غريبة وما تستحق توصل لدرجة السياح والسب. وفي يوم في نفس الشهر ولدي عزكم الله وسخ، فقامت تهايط وترفع صوتها وتقول يلا نظف وسخ ولدك، تتكلم ما كأنه ولدها، وكل قصدها إيش؟ إنها تهيني قدام أهلها، وتتعمد إنها تقذف وتسب. كله تبغى مني ردة فعل علشان يا أني أمد يدي عليها يا إني أطلقها. فهمت حركاتها هذه ولعنت الشيطان. يقول صاحب القصة وكل يوم تحاول إنها تختلق مشكلة. ففي يوم أختها وأمها عاتبوها، قفلت على نفسها كم يوم ورمت الخاتم الدبلة في وجهي، حركات مسلسلات يعني، لما أغراضها وتبغى تسافر وترجع للمدينة الثانية اللي هم فيها في الأساس المنطقة هذه الغربية. وكلمت أنا أخوها لأن أبوها متوفي، لكن ما في أي فائدة، ما أحد قدر فيها. أخذت ولدها وأخذت السيارة من أحد التطبيقات وطلعت وخلتني أنا وأمها وأختها في البيت. وعرفت بعد ما وصلت من أمها إنها رجعت للمدينة اللي هم عايشين فيها لبيتهم الأول عند باقي أخواتها. جلست أمها وأختها كم يوم إلين حصلوا حجوزات، حتى هم يعني راحوا نفس المدينة اللي هم عايشين فيها. وبعد كم يوم طلبت مني الطلاق وتهددني بالمحكمة، وتقول والله لو ما تطلق إني لأخلعك مثل ما خلعت غيرك، تقصد زوجها الأول. وكان وقتها على نهاية رمضان،
وبعد ما فتحت الدوائر الحكومية يمكن بيومين كلمتني وقالت ها بتطلق ولا أتصرف معاك تصرف ما راح يعجبك. قلت لها يا بنت الحلال اهدي والعن الشيطان، ذا الحين أنا عندي اختبارات جامعية وآخر ترميلية، لا تزيد تضغطيني على ماني مضغوط. جلست تسب وتشتم وتلعن وقفلت الجوال في وجهي. وبعد 4 أيام من مكالمتها تفاجأت بأنها تجيني رسالة من المحكمة دعوى فسخ نكاح. كلمت أخوها، كلمت واحد من خوالها قريب منهم وأعرفه، كلمت أمها، وما في أي فايدة. كلهم يقولوا لي ما قدرنا فيها وحل مشكلتك معها بنفسك. رحنا للمحكمة وتحولت القضية على الإصلاح، واتهمتني بسوء العشرة والمعاملة ورفضت الصلح نهائيا. طبعا سوء العشرة والمعاملة هذا عذر أكثر المخلوعات. أعطوني خيارين، يا أن نواصل على فسخ النكاح طبعا بعوض اللي هو الخلع، أو إني أطلق بدون عوض. قلت خليني أقدم الخير لعل وعسى أن الوضع يصلح وبأطلق من نفسي بدون عوض. وأعطونا مهلة يمكن حدود مدة شهر. وفي خلال هذا الشهر حاولت مع أكثر من شخص، حاولت مع أمها، مع أخوانها، مع خوالها، مع الناس اللي أعرفهم، لكن ما في أي فائدة. كل محاولاتي باءت بالفشل. يقول صاحب القصة وجلست أحاول حتى في آخر يوم في المؤلة. كلمتها عن طريق أخوها على الإسبيكر علشان أطلق، وقلت لها أنا ما طلقت حتى الآن بقصد المماطلة، ولكن قلت يمكن ترجعي عن قرارك، ولكنها رفضت. قلت لها على السبيكر طبعا يا فلانة أنت طالق، اللي هي الطلقة الأولى. وبعد الطلقة الأولى حاولت أتواصل معاها لأن باقي 3 قروء وأقدر أرجعها، ولكن ما أبغى أرجعها إلا وهي تبغى. ورافضة ترد علي نهائيا، لا على مكالماتي ولا على رسائلي. قمت كلمت أخوها وسألته كيف وضعها هذا الحين مع الطلاق. يعني قلت يمكن أن الطلاق مؤثر فيها شيء وأنا على نيتي. قال لي لا والله بالعكس، مبسوطة وطائرة من الفرح. أنا هنا انغبنت زيادة، ليتني ما سألت، انعميت. قلت له طيب تحس إن رفضها عدم الرجوع إني في شخص ثاني في حياتها؟ قام زعل علي وقال لي إيش هذا الكلام واحترم نفسك، وقفل الجوال في وجهي. رحت عند أكثر من راقي شرعي وأكثر من شيخ، اللي يقول لي حسد واللي يقول لي سحر، وكل واحد يجيب لي حاجة من راسه. رحت أنا بعدها للمحكمة للمصلح الثاني، أبغى أتفق على النفقة وعلى كيفية زيارة الابن، يعني أبغى أشوفه. حددوا مبلغ النفقة وكيفية الزيارة، وخلال الشهور ال3 هذه عذبتني عذاب على زيارة ولدي، وتقفل الجوال حقها وغيرت الشريحة، حتى رقم الجوال اللي حاطته علشان أتواصل مع ولدي مقفل. أحيانا أتصل على أخوها أو أمها أو خالها ويخلوني أكلم ولدي أو أشوفه بعد خروج الروح. وفي نهاية ال3 قروء لأني أعرف موعدها أتصل ما أحد يرد علي نهائيا، والكل ساحب علي. يمكن حدود 2 أسبوعين أبغى أشوف ولدي، وأكلم واحد قريب منهم من عائلتهم أحب أحتفظ بصلة قرابته بهم في نفسي. قال لي والله الوضع ما يسرك. قلت له إيش فيه؟ ولدي ساير له شيء لا سمح الله؟ قال لا، لكن فلانة تزوجت والآن هي في الدولة الفلانية شهر عسل. قلت له كيف؟ وأنا مصدوم، توها ما كملت حتى 3 شهور. قال والله هذا اللي صار، وأعطاني معلومات عن زوجها هذا. شوف الصدمة، وعرفت إنه أحد المناديب اللي كانت معاه في العمل، وهو نفسه اللي كان يوديها ويجيبها للدوام. كيف عرفت؟ لأن نفس مواصفاته مواصفات سيارته لونها، وكانت جهز خلال ال3 قروء تجهيزات الزواج وهي باقي في العدة، لأني دخلت على البرنامج الأزرق العصفور لأني مسوي لها متابعة، وهي كذلك من أيام كنا مع بعض، ولقيت لها عدة تغريدات مع شركة توصيل طلبات معروفة تتواصل معاهم عن طريق البرنامج الأزرق إذا تأخرت إرساليتها. وكل هذا التخطيط والتدبير وسوء أخلاقها وتغيرها علي وطلبها للطلاق واصطناعها للمشاكل كله بسبب هذا العشيق اللي تعرفت
عليه في عملها وخببها عليه. وطبعا كمان لا ننسى ضعف اللي هو الوازع الديني. لكن ما أقول إلا حسبي الله ونعم الوكيل على كل ظالم وظالمة، على كل مخبب ومخببة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيهما امرأة سألت زوجها طلاقا في غير ما بأس فحرام عليها رائحة الجنة. الراوي ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم، المحدث الألباني. المصدر صحيح أبو داود الصفحة 2226. خلاصة المحدث صحيح. كانت قصتنا لهذا اليوم لأحد المتابعين، ولا تنسونا من التعليقات واللايكات والإكسبلور والشير، وتجدون القصة كاملة إن شاء الله في اليوتيوب. اليوتيوب موجود أيضا في البايو، أو ادخلوا اكتب أكرم عسيري، وأيضا في السناب شات أيضا موجود في البايو. ودمتم بود متابعيني. البايو طبعا اللي هي الصفحة الشخصية. في أمان الله.